السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم من جديد في قناة أفكار أم يوسف أو إيدي أم يوسف. اليوم البنات جبت لكم وصفة سهلة واقتصادية وما تاخدش الوقت بزاف. نتمنى أنكم تتبعوا معايا الفيديو من البداية حتى النهاية باش تعرفوا على الطريقة ولا المقادير. بالنسبة للمقادير راح نحتاج إلى بيضتين أو 2 من البيض. كذلك راح نحتاج إلى كأس ماهوش معمر سكر غلاس أو سكر الناعم. راح نحتاج كذلك إلى 2 ملعقة من الزبدة. زبدة يعني على حسب حرارة الغرفة. راح نخلطوا جميع المكونات وراح نضيفوا نصف كأس من الزيت. راح نضيفوه تدريجيا يعني ما نضيفوهش دفعة واحدة حتى نتحصلوا على خليط كريمي ويذوب معنا هذاك السكر. اذا البنات كما شفتوا لهنا انا الزيت راح نحطه يعني دفعات ما نحطوش يعني مره واحده، وراح نطلع هذاك الخليط شويه ومن بعد نبدا نضيف في الفرينه تاعي. بالنسبه للفرينه البنات ساديبون كل وحده والفرينه تاعها. كاينه الفرينه اللي تشرب، انا لهنا استعملت يعني بخاسك 3 كيسان فرينه. تقدري يعني كتعود عندك الفرينه تنشف يعني بزاف راح تقدري تعملي غير 2 كيسان عفوا تاع الفرينه فقط. صدقوني البنات يعني هذا الجاتو يجي يعني ساهل ويجي بنين بزاف، وكذلك كما قلت لك يعني ما ياخذش الوقت. يعني هذا هو الشيء اللي عجبني فيه، انه ما ياخذش الوقت ويقطع لك كميه يعني معتبره. لهنا البنات زدت كاس تاع اللوز محمص حيتو بالقشور تاعو. انتم تقدروا في مكان اللوز تقدروا تحطوا كاس تاع الكاوكاو. لهنا البنات كما قلت لكم انا حطيت الكاس الاول تاع الفرينه ومعاه كيس من الخميرة الكيميائية. هنا راح نخلط جميع المكونات. هنا يعني راح نستعمل اليد تاعي لانه باليد احسن باش تعرفوا يعني القوام تاع العجينه تاعكم. هنا راح تخلطوا فقط باش تدخلوا هذيك الفرينه. كما قلت لكم راح نتحصلوا على عجينه طريه ما تكونش يابسه بزاف. وهنا البنات راح يعني نخليها بواحد 15 دقيقه ترتاح شويه ومن بعد راح نحلها في فوق البابي كويسون. لازم تثقبوه من الفوق باش ما تنفخش معاكم العجينه كي تحطوها في الفور. لهنا البنات انا طيبت الجاتو تاعي من تحت ومن الفوق، يعني كيما خرج مباشره عملت له الكوش الاول تاع الكونفيتير ومن بعد زيد عملت الكوش الثاني ومن بعد زينته بالنوات كوكو. انتم لهنا البنات تقدروا يعني تزيين اختياري، تقدروا تعملوا في مكان نوات كوكو تعملوا شوكولا. كذلك بالنسبه للتقطيع انا قطعته لهنا على شكل مثلثات. انتم تقدروا تقطعوه على شكل معينات ولا مربعات، يعني كل واحد والذوق تاعو. صدقوني البنات هذا الجاتو يجبني بزاف، وكذلك يعني الحاجه اللي عجبتني فيه انه سهل بزاف. يعني تعملي كل شيء في الصينيه ما تبقايش يعني تضلي تحطي كعبه فوق كعبه ولا يعني كل شيء في الصينيه، والنتيجه يعني تكون كما شفتوا يعني ما شاء الله تكون رائعه. نتمنى انه وصفتنا لنهار اليوم عجبتكم. ما تبخلوش علينا باللي لايك ولي كومونتير، واللي مازال ما اشتركش في القناه نتمنى انه يشترك في القناه باش يوصلوا كل ما هو جديد. وفي الأخير ما عسى إلا أن أقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. صحة عيدكم والسلام عليكم ورحمة الله.